رمضانكم مبارك. صحة رمضانك. صحة رمضانكم. الو يما، صحة رمضانك. صحة رمضانك يا العزيز. سكنة، صحة رمضانك. انت ثاني صحة رمضانك. الله يسلمك. نهارك مبروك شيخ مولود. صحة رمضانك. صحة رمضانكم. بالهنا عليكم يا جيراني. صحة رمضانكم. صحة رمضانكم. صحة فطوركم. صحة فطوركم. صحة رمضانكم. صحة وهنا. صحة رمضانكم. جاي زي تتمنى رمضان كريم لكل الجزائريين.